قالها هذيك انا، يقول امسكها كذا، يا قل للمليحة في الخمار الأسود بالأمس زرتيني وأنا في مرقدي، وحسبت إنك واقع وحقيقة حتى تبخرت الحقيقة من يدي، جئتيني حلما عابرا في ومضة، وشكوتك عند سهيل والجدي، والآن عذرا قد بلغت كفايتي، سأنبط شعري لتفهمي مقصدي. حبل الوصل لا تفلتينه يا مرح، الوصل راعي دار والبعد نودي، قد لك ليالي وانتي بدرب الهوى، تحبين يومني من الشوق أعدي، أخس حاجة في الردى ردى القلوب، ليه تردى يوم أنا ماني ردي، يا غيمة الأشواق كان الله ومر اللي علينا، وابرقي ولا ارعدي، الشوق ينهش من جنوبي كلها، ما فاد حزني زلفة وتوجدي، ما عندي إلا الشعر لا ضقت أكتبه، هل غير حرف الشعر حرف أبجدي، مسك البداية غير عن مسك الختام، هل قد فهمت يا جميلة مقصدي؟ هل قد فهمت يا جميلة مقصدي؟ الله فلاح الم... ايه فلاح المتنبي احلى مطار تفك ثمها ما فهمت. على كل القصيدة ذي، القصيدة ذي والنمط ذا يذكرني الشاعر النمط ذا، ما هو ذا النمط ذا، النمط ذا اللهجة يا اخوي، انا فانز اللهجة فيصل. اهلا بك.